لازم اللفعه تحضر في كل محضر، لازم اللفعه. لاه ما نعرف، والله ما نعرف لاه، ما نعرف كاع لاه اللفعه لازم تحضر، والله ما على بالي. عطالو الايه complet وانا ما على باليش واش درت كاع في الدنيا. ايه من التيك توك كامل بانت اللفعه لازم تتوب وتوب كاع الناس توب، وانايا خسرت كاع المسلمين واقيل المسلمات راهم يتبعوا هنايا، وانايا كنت ما نعرف واش من قريش، اهل قريش كنت فيها وجيت هنايا ولا ما نعرف كاع وشنو. هبلتوني على بالكم، هبلتوني بالحكايات هادو قسما بالله غير هبلتوني. واش من دشره تاع قريش كنت فيها وظهرت؟ قال لك هذه لا لا سما من هذوك كاع اللي يتعراو والعجايز اختي، العجايز وبانوا المتزوجات كاع خليتهم، مطلقات كاع خليتهم، هذوك اللي بانوا برجالتهم وعتارسهم وشلاغمهم على راسهم ورجالهم يبانوا قدامهم خليتهم. جايين للفعه ما نعرف كاع كيفاه اللفعه، سما جايين لعند اللفعه، هذوك اللي بانوا جاي عند اللفعه. يا اللفعه توبي توبي، جا خير لك سبحان الله الجن تاعك شحال يعرف يخير، خير لك اللفعه وقالها توبي. واو يا الحنانه والله غير راهم كاينين بزاف سبحان الله، راهم كثر مني. وش بيك normalement راهم سيدي ما شافوش هذوك اللي موشمين هنايا، موشمين هنايا، هما جزيريين وما خارقين هنا وخارقين هنا، خارقين هنا ويهضروا من السرة للتحت ويعروا ويقعدوا ويديروا في اماكن خالية. جاتك غير اللفعه تيك توكي في الشامبره وتهطهط وتشطح في الشامبره هكذا وتهطهط، جاتك اللفعه في ربع حيوط تهطهط. هذه ما قالكش الجن تاعك عطالك عليها شعر وعطالك عليها ايه، ما قالكش عليها. ما نقفلش الموضوع، هبلتوني قبيلة، هبلتوني قسما بالله غير هبلتوني، هبلتوني راسي كما يقول فانكي دار erreur، راسي هبلتوه سبحان الله. اخ سما جاتك انا فيديوهات خيرهم حطهم التاليين، ما حطش دوك الفيديوهات اللي من قبل، حط الفيديوهات الاخرين. لو كان ماشي بايت السيد يشوف في الليل عجبو الفيديو، كان بايت يشوف ذي وصبح ربي ولا المفتي زكريا بايت يشوف في الليل صبح ولا المفتي. ومن بعد واسمو بها يا اخينا منها خاه خاه على قوالب بلادي، خاه على قوالب بلادي. على كل حال خويا انا والله غير شوف يعني حنايا كاع مارقين ذو الصوالح يا اخي، انت وليد البلاد وانا بنت البلاد وخروب البلاد وكاع حنا هذو. كان وحده قاوريه بالك ما تماش هذا القوالب.